بس العراقي معتمدين على النفطات والثروات العدله، يا شعب اصحى ولا تنام، خل راويهم عزمنا. انتم خربتوا العراق وعمايمكم للنفاق، انتم خربتوا العراق.